يزودني ويداوي نقصني. مستحيل. بس عشان من الساعة صار. مستحيل، لا لا، هالمرة يخسرك اذا ما صار خلاص. عمي انت شو تريد؟ ما كيف ولا؟ ها؟ كيف ولا؟ كيف؟ يلا 1 2 3، بس ما طق قالت تم مقاتلة المباراة. شلون؟ لا ولا قصة. أنا اكو خطأ باللعبة والله العظيم، هاي اللعبة المرة الثانية. ها؟ تعالوا جاعوه خلنا نلعب هاي ثغرة باللعبة والله يا ولد، ثغرة باللعبة يا ولد. قلت وين هاي؟ أنا صعدني بس صارت بيه. لا رجال كلامي، لا كلام، لا يا اكو مشكلة والله العظيم، إذا صارت يعني اكو مشكلة والله العظيم. لا تصير بيه كلامي. هاي خلاص شوف ما نزل. يا رب صدقوني يا رب. والله ما تعجبك نعال. لا ليش كلامي ليش؟